من قلبي لقلبكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي مس نرجوسة. الى اول مرة تشوفوني مرحبا بكم وسطنا، ما تنساوش subscribe و like باش تبقاو معايا في كل جديد، والدعم ديالكم هو اللي كيخليني نستمر. فيديو اليوم مختلف شوية وبعيد على تيمو ال unboxing، حيت غيكون تقريبا vlog. غادي نشارك معكم تحضيرات ديال my birthday، بحال مثلا شنو غنوجد، شنو غنشري، منين، فين، حتى الهدايا ولا les cadeaux اللي قررت انني نهديها لراسي هاد العام، وكذلك الهدايا اللي وصلتني، بزاف الاجواء وحوايج اخرين اللي ان شاء الله يا ربي غتعيشوهم وغتعرفوهم معايا هاد la vidéo. ودابا يلا نبداو. كنظن كلشي عارف باللي انا كنخدم الطرز، ولكن عمري ما جيت راسي شي حاجة نطرزها نعطيها لراسي. هاد العام هذا بالضبط قررت انني ندير هاد الخطوة. غادي تكون مرمى مطروزه بيد وباللون اللي كيعجبني، حيت تعلمت ان حب الذات مهم بزاف، وماشي ديما خصنا نستناو شي حد يهتم بينا باش نفرحوا. vraiment نقول لكم هاد الهضرة من قلبي، ما تستناوش الهدايا من الناس. احيانا او لا غالبا اجمل هديه ممكن تاخذها هي اللي تعطيها لراسك. المهم، وحيت التطريز كياخذ الوقت صبر، وكل غرزه فيها غادي تكون ذكرى من هذه المرحلة في حياتي. خليكم معايا الفيديو كامل باش تشوفوا كيفاش غادي نطرزها من A حتى ل Z. ودابا غنحتاجو مرمى، مقص، وطرف ديال الثوب، وطبعا خيوط. بالنسبة ليا انا كنستعمل الخيوط ديال DMC. Bon، هنا طاحت عليا فكرة سميتي، بديت كندير هنا هاد الوريدات، تبان صراحة زوينه. درت ال birthday هنا 27 واحد، واخترت انني نكتب 2026، مازال غادي نكملها. Voilà، هنا كملتها، انا عجبتني بزاف. وهنا بديت فيها، طبعا خدمتها باللون القهوي، اللون المفضل ديالي. اختاريت اصلا انه يكون الثيم ديال هذا ال event. هنا كتشوفوا دابا مرمات، مازال لي غير وريدات هنايا خصني نزيدو وخصني نطرز هادي. Oui، مازال لي فيها صراحة شوية الخدمه. C'est bon، هنا كملت التاريخ، كملت السمية، بقى ليا غير هادوك الوريدات. جبت هاد الالوان، تدرجات ديال ال rose وخلاص الخضر. هنا بحال بدات كتبان وبدات كتعجبني. واخيرا ساليتها، ما شاء الله جات زوينه. مازال لي حاجة واحده، ال finition. كما قلت لكم البارح باقي لي finition. دابا غنعدل هذه، غنقلبها وغنعدل بحال مثلا هي غترجع مهنه، فهمتوا؟ وغنعدل هادو، غندورو هنايا. C'est bon، كنفسخوها بحال هيدو وكنديرها هيدو عاود، غنلوي هادي هنا. غنحتاج مقص طبعا. ايه، هاد اللصق زوينة بزاف، كنخدم بها، كتلصق لي كلشي، الثوب، الورق، اي حاجه. كنبقاو ندورو بحال هكا حتى كنساليوها كاملة. فاش كنكملو كنعاودو نديرو لصق هنا. And we are done. حاولت نقادها. نزيدو نزيروها. الا لاحظتوا كاين هنا البقايا ديال داك القلم الحراري اللي كنخدم به، انا غنوريكم كيفاش كنحيدهم. خديت الماء وعدلته في الكاسرونه، عندي ليه بوطي يسخن يسخن، انا رجع ليه. راه نسيت الماء حتى غلا، ولكن مزيان اصلا خصو يغلى حتى يطلع هاد البخار هيدا، وموراها كتعدلو فوق منها هيدا كيزور مباشرة. شفتوا صافي وبس كده. انا في العادة صراحة كنصبنا قبل ما ندير ال finition الاخريه، ولكن اليوم الجو بارد واصلا محتاجاها غدا، فقررت انني نخدم بها غير بحال هيدا. اصلا كتبان نقية ما فيها والو. نسيت ما صورت. المهم قطعت هادوما بحال هيدا، قددتهم وقطعتهم ولصقتهم بهاد اللصق، بالي كيجي شكل بحال هيدا. عجبتني صراحة finition كلشي. عملت لها هاد ورق مقوى كيجي زوين، كتفينا مزيان. واخيرا حبيت صراحة هذه cadeau مني راسي، ومازال ن partage معكم شنو مازال خديت. ايوا صافي، هنا يلا نزلت من الطاكسي، نزلت حدا مسجد الأمة. I am going to look for the right color. يا ربي نلقى في اللون اللي باغا، راني عييت. بلا ما تغدى باقي كيزول. انا وصلت لقيصرية لسانية الرمل، رحلة البحث عن الثوب. I guess وصلت معطلة، كلشي مسدود، ديما مغرب. من هذا الثوب عنده توبة رخاصين، جا حدا قيصرية، نيت قيصرية هنا وهو هنايا déjà عنده التواب كاملين، خياطات، الناس باغيين يخيطوا عند الاثمنه واعرين. المهم راه خديت الثوب وبدلت الموديل، بدلته من هذا لهذا. نديكم معايا ان شاء الله. هذا اللي قلت لكم، شوفوا عجبوني هذا، خديت هادو واحد وجوج. 6 دراهم، وهذا 15 دراهم، هذا 12 دراهم. C'est bon، خديت هادشي. المهم داكشي بسيط اللي غنقدر نحتاجو وبس. ودابا نرجعو لمارتين. لا يلا وصلت دابا للدار، نبارطاجي معكم شنو خديت. اول حاجه خديت كلينيكس ضروري منه، خديت الارقام جوج ما عرفتش فين هو هذا جوج. خديت بريسلات صغارين وهادو كبارين، كيسان of course، هذا حتى هو خديته غنحتاجو. خديت هادي وفراشط، خديت هادو ما ديوش على سميتو كطيح الشتا تفزت شويه. كاينين خديت هادو فيني صراحه cute cute، شوفوا حلاوه. دي هذا حتى هو غنحتاجو. الارقام واحد وجوج، غنولي عندي 21. هادي ديال birthday، هادشي هنا و الفخات شفتو. شي حاجه دابا نزل لي ماكله كيك، déjà كومونديت على جوج، وحده 61 ميني وحده كبيره تقريبا فيها واحد 800 غرام. كنتمنى داكشي يجي كما باغا كما عجبني. حنا ماشيين باقي لي نهار نتغدى، خصني نجيب فيه طرطات، خصني نجيب الكسوه اللي وصيت عليها خياطه، ندير الميك اب في الصالون، غتمشيو معايا غنعدلو ال shooting. ما عرفتش صراحه واش فيديو واحد غيكفاني، نقدر ندير part 1 and part 2. هادو وغنعدل منهم بزاف بحال هيدو، غنحتاجو décoration داكشي. المهم قديت هادو، قديت بزاف، كنظن كافيني. Finally وصلتني الكسوه ديالي، يلا جابوا لي الطاكسي. المهم يلا وصلتني اللبسه كما شفتوا. شوفوا شو excited. المهم مشيت تقديت شي حاجات هنايا، مناطه، شويه د المالح.